تقول يا الله، تقول يا الله. الله، اخ يابا، اخ. دكتور. اخ، ما اريد اموت علاوي. دكتور، تأذي موتك، الله يتبرع. دكتور، الله يساعدك دكتور، اخوي مريض، عالج لنا يا رحمه لوالديك. يعني دكتور بيطري، لبيب، قوطية، اخصائي اغذاء مسخوم. ما يخالف دكتور، رتبها من يمك. ابني، ايش بيك؟ مريض؟ اي والله دكتور. هذا من الحر زينه وسبحه بمي بارد، التليفون وذبه بالثلاجه. دكتور دكتور دكتور، انت ما عندك شغله؟ ما عندك رحمه؟ عالج لنا اياه. يعني شنو انت تعالج بعوره؟ البعوره احسن من اخوي؟ شنو؟ ابني، هذا بشر. اي. انا اعالج حيوانات. نفس الشيء دكتور والله، شوفه. اعتبره انه مطي وعالج. اعتبره مطي دكتور، هو اصلا مطي بالبيت، احنا فايز دكتور، موتنا والله موتنا، عالج رحمه لوالديك. عالجه. اي دكتوري. زين، بقى شويه عندي محلول. إي دكتور. وابره من هاي التلوق الهالشهره الزفره. اي دكتور، رحمه لوالديك، شوف شلون. للثور مال بيت ابوه. سود علي اخوي. جيبه. اخوي هذا صغير، انا ما عندي غيره. بس اقف لحظه. في بالك ها دكتور. ما بي سفيفه حبيبي؟ لا لا دكتور، كامل، ما في شيء، بس منا لازم منا لازم. لا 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 لا، روح. مو منا والله، يتاذى استاذ دكتور. إيدك، إيدك. تتاذى لو لا؟ ايدك، خاف منقص، تعال. يلا يا سودة علي. تعال بابا. اخاف من الابره. يا اخوي، سود بي كان افتخر وذا ذا ذبح حيروحك. اخاف من الابره. شلون دكتور؟ لا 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 دكتور، طيب ما ادري ايش، ما ادري. شوف الحفرته. والله ما ادري ايش. خش جوا، خش. ما ادري إيش دكتور. يلا. وين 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 وين؟ يا اخوي. ابني، واحد واحد يطوخ. خلنا جو، رحمه لوالدك دكتور. أنا شلون؟ رحمه لوالدك. ابني، اضرب. عوف اخوي، البرده مالتك وين؟ بابا، شفتني شباك يا دكتور؟ لا غير خلي بردتك، شلون دكتور العاد؟ راح افصل وجهك خوش رزات. عبر الجدر. جو جو جو. لا لا، ما اريد ابره. لا لا، تأذي. علي. اندارك عني. لا لا. غير تقول لي مفترس. شكو دكتور؟ خير، ايش بيك؟ على العموم، اعطيه شوربه مال جت، واذا قام يهوهو ربطوه بالسطح. زين، اقول لك دكتور، اذا رجعت الحاله شو نسوي له؟ ابني، افضل حاله له اذبحوه. دكتور، شنو نذبح؟ زايد عندنا؟ قطعتي. انت اخوي صغير بس. لا والله.